فيديو النهاردة هيكون عن ازاي نعمل سكراب الشفايف الحلو ده في البيت بمكونات بسيطة جدا. سكراب بينعم الشفايف جدا وبيخليها مشدودة ولونها بينك وبينفخ الشفايف شوية. يلا بينا نبدأ الفيديو. هنحتاج أول حاجة للسكر، هحط منه معلقتين صغيرين. تاني حاجة هنحتاجها هي العسل، هحط منه معلقة صغيرة قوي. دلوقتي هزود قرفة. القرفة بتخلي الشفايف لونها وردي وبتنفخها شوية، بس ما تزودوش عن رشة قرفة صغيرة قوي عشان ما تعملش اي التهاب لشفايفكم. اخر حاجة هحطها هي زيت اللوز الحلو. لو ما عندكيش زيت لوز ممكن تستخدمي اي زيت عندك، زيت زيتون، زيت جوز الهند، اللي متوفر عندك في البيت استخدميه. حطيت منه معلقة واحدة صغيرة وهقلبه لحد ما كل حاجة تختلط مع بعض كويس. وبس كده. هجيب اي علبة فاضية عندي وهحط فيها السكراب عشان اقدر استخدمه في اي وقت. هنستخدمه ازاي؟ هتبلي شفايفك وتاخدي شوية صغيرة منه بطرف صباعك وتفركيها بالراحة على شفايفك لمدة 5 دقايق وتسيبيه دقيقتين وبعدين تشطفيه بمية فترة. هنعمل السكراب ده مرتين في الاسبوع وهتشوفوا فرق رهيب في نعومة ولون شفايفكم. جربوه وقولولي رأيكم عنه، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب لو لسه مش مشتركين، واكتبولي في الكومنتات تحبوا نعمل فيديو عن ايه. اشوفكم في فيديو جديد عن قريب ان شاء الله. باي.